بيقولوا عليه جيش المكرونة. رسمنا على القلب وجه الوطن نبيلا وليلا وشعبا أصيلا. جيش المكرونة ده يا فندم أسطوله البحري 3 أضعاف الأسطول الإسرائيلي. جيش المكرونة ده يا فندم أكبر قوة برية مرعبة في أفريقيا والشرق الأوسط. جيش المكرونة ده يا فندم أكبر ترسانة صواريخ أرض وأرض جو في أفريقيا والشرق الأوسط. جيش المكرونة ده يا فندم بيصنع أحدث دبابة في العالم، إبرامز M1A1 من الألف للياء، من غير الاعتماد على أي مصدر خارجي لقطع الغيار والصيانة. وبيمتلك منها أضخم عدد في الشرق الأوسط، 1300 دبابة مجهزة بأجهزة توجيه بالليزر وقدرة نارية مرعبة بتتفوق على الميركافا الإسرائيلية في السرعة والقوة والمناورة. جيش المكرونة ده يا فندم أكبر قوة جوية عربية، وأحدثها بأسطول يقترب من 1000 طائرة، بينهم 250 طائرة F-16. جيش المكرونة ده يا فندم مش جيش طائفي ولا عنصري، وبيخدم فيه المصري اللي ولاؤه الوطن مش جماعته أو حزبه أو عقيدته. جيش المكرونة ده يا فندم عمل أذكى عملية عزل للإرهابيين اللي انت وصلتهم للحكم، وأمهلهم 48 ساعة للاستجابة لمطالب الشعب المصري. جيش المكرونة ده يا فندم دولته مش دولة غنية، وميزانيته أقل ميزانية عربية، لكنه محافظ على كفاءته القتالية وبيواكب أحدث الآليات العسكرية برا وبحرا وجوا. جيش المكرونة ده يا فندم كل الدول العربية وشعوبها بيحسدوه على عقيدته القتالية وتماسكه وثباته في وقت بيتم فيه تدمير الجيوش العربية المقاومة لإسرائيل من داخلها، إما بالعدوان أو الانشقاق وزرع الإرهاب. جيش المكرونة ده يا فندم قام بعملية انتحارية عزل فيها الإخوان، وواجه ظرف أصعب ما يكون داخليا وخارجيا علشان يحافظ على استقلالك السياسي وهويتك المصرية. جيش المكرونة ده يا فندم في الوقت اللي بيتم فيه تدمير الفرقة 17 من الجيش السوري بدأ أضخم مشروع إقليمي وبمال مصري لضمان استقلال القناة ضد هيمنة أي كيان مستثمر سياسيا واقتصاديا. جيش المكرونة ده ثبت في محاولات جره وتوريطه في مواجهة عسكرية غربا مع حفتر أو شرقا مع حماس، وضمن سيادة مصر على معابرها. جيش المكرونة ده يا فندم مش هتحس بقيمته إلا لو عشت في دمشق وحلب وحمص وبغداد أو الموصل أو طرابلس وبني غازي أو حتى اليمن اللي كان سعيد. ساعتها هتحمد ربنا على الظروف اللي خلت في بلدك جيش قوي متماسك وثابت في وسط أبشع موجة إرهاب وتدمير شافتها المنطقة في تاريخها. لسه هتقول جيش المكرونة؟ رسمنا على القلب وجه الوطن نبيلا وليلا وشعبا أصيلا. رسمنا على القلب وجه الوطن نبيلا وليلا وشعبا أصيلا. وكنا ثياب الطفولة الزمن ليبقى